Deuxième partie, je vais la décharge d'un condensateur dans un dipôle RL. Donc, غادي يديروا واحد décharge ديال واحد الكوندنساتور بواحد dipôle RL. Donc, on monte en série à un instant choisi, comme nouvelle origine de date t est égal à 0, un condensateur de capacité C totalement chargé avec la bobine précédente. C'est-à-dire le même bobine. C'est-à-dire quoi le même bobine? C'est-à-dire راه يكون عنده même l'inductance يعني نفس ال صافي. دونك هاد ال هادي غادي تكون هي نفسها وهاد ار هادي غادي تكون هي نفسها. دونك سي با لا بين نقلبوا على لي فالور ديالهم عاوتاني. دونك حنا قال لك راه avec la bobine précédente, c'est-à-dire عندنا نفس ال اللي حسبناها اللي هي 1 هنري وعندنا نفس petite résistance اللي لقيناها دي اوم. دونك ما نعاودوش الحساب. Donc, il y a un conducteur ohmique de résistance R كتساوي 90 déjà هنا. Donc, c'est la même اللي كانت عندنا الفوق. Juste دابا زادو بدلو جو بونس جوست بدلو الاخر كان عندنا واحد جينيراتور دو طونسيون كونتينيو دابا رجعوه واحد كوندنساتور شارجي. دونك غادي نشوفو هاد لابارتي شنو غادي تعطينا. نشوفو لي كيستيون. دونك عطانا شفتو هنايا لا كوندونس طونسيون او بورن ديال الكوندنساتور ديالنا. دونك طونسيون كانت دونك هذه هي لا فالور ماكسيمال ديالها هنايا ملي كانت شارجي. دونك هنا ما عطاوناش هنايا شحال لي فالور المهم ماشي مشكل نتوما نشوفو. دونك هذه لا فالور ماكس ومن بعد كتمشي وكتبقى تنقص. دونك كما كتلاحظوا كتمشي وكتنزل. علاش هذا يعني حقاش عندي هنايا عندي راه كاين ريزيستانس. دونك كاين واحد لينيرجي اللي كتمشي سو فورم د لي في جول sous forme d'énergie thermique. Donc, on commence. Quel est le régime d'oscillation mis en évidence par la courbe de la figure 4? Donc, je mets le régime d'oscillation. Donc, c'est clair, pseudo-périodique. Alors, pseudo-périodique, même un pseudo-périodique. Mais périodique, mais pseudo-périodique. parce que مرة كيمشي la tension كتنقص ديال UC. parce عندنا هنايا perte d'énergie. Donc, شمن ريجيم اللي عندنا لو ريجيم اللي عندنا هنايا سي ان ريجيم اللي هو سودو بيريوديك. دونك في لا دوزيام بارتي دابا لا دوزيام بارتي شنو عندنا هنا في لا دوزيام بارتي. بروميير كيستيون. دونك لو ريجيم اللي عندنا هنايا لو ريجيم mise en évidence يعني اللي حاطينها هنايا mise en évidence par la courbe. bien sûr كنهضروا على la courbe ديال UC en fonction de temps. donc شنو قلنا le régime mise en évidence par la courbe UC et pseudo périodique, c'est-à-dire كنقولوا بالعربية شبه دوري pseudo périodique. صحيح. دونك هذا بالنسبة للبروميير كيستيون. شوفوا دابا الدوزيام كيستيون. دونك عاوتاني كيبلا بغيتو توقفوا الفيديو وتمشيو خدموا وقفوا وعاد وكملوا احسن. دونك نكملوا. دونك دابا نمشيو عند je pense à la deuxième question. Donc, deuxième question, établir l'équation différentielle vérifiée par la tension UC. Établir l'équation différentielle vérifiée par la tension UC de T. Donc, ça rejoint l'équation différentielle, mais en fonction du UC. D'accord? Donc, la même chose, loi des mails. Donc, on va les tensions. Donc, bien sûr, les tensions, c'est qu'on a le sens inverse c'est qu'on fait le sens inverse du courant. On a le sens du courant de l'intensité de courant. donc هنايا شنو عندنا هنايا عندنا هذا اللي اسمه UC وعندنا هنايا UR هذا هو UR و bien sûr le courant جاي في هذا le sens. donc هذه غادي تكون هي UL. d'accord. donc puisqu'on sont tous des récepteurs donc la somme ديالهم كاملين ça sera
nul. Donc d'après la loi des Miles, je n'aurai pas dit donc d'après la loi des Miles. Donc بالنسبة للامتحان من الأحسن رسموا السيركوي ديالكم حدا رسموا السيركوي ديالكم يعني في الورق التحرير ديالكم ضروري خصكم ترسموه باش البروف يعرف منين جبتو دوك لي غولاسيون. دونك شنو عندنا دابا عندنا يو ال بلس يو ار بلس كواز انكور يو سي يو سي est égal à 0 صافي. دونك تو سامبلومون دونك غادي نعوضو حقاش دابا خصنا يو سي دونك هادي غادي نخليها هادي يو ار غادي نعوضها ب ار في اي غادي نعوضها بلا غولاسيون ديالها. دونك شنو غادي تعطينا دونك غتعطينا ال ماشي ال نبداو ب ار واخا ار ديت اي بلس ال في ديت اي سور ديت تي بلس عاوتاني عندنا غران ار في اي بلس يو سي بلس يو سي ايكال ا 0 ايكال ا 0 داكور. دونك جو بونس عندي دي ديسباس هنا نقدرو نكملو واخا بعداك نحطو شنو خصنا نديرو دابا عندنا اي ديجا اون فونكسيون دو ديت كيو سور ديت تي وحنا عارفين عاوتاني كيو كتساوي هي يو سي دونك نكتبها لكم هنا لتحت. دونك اون سي ديجا كو يو est égal à la dérivée partielle charge par rapport au temps وعندنا Q est égal à C la capacité fois le condensateur fois UC. donc شنو غادي تعطينا ملي غادي نرومبلاسيو في ليكواسيون ديالنا غادي تعطينا دونك اول حاجه نخليو هادي دونك هاد ديت اي سور دي تي دونك عندنا ال ديت اي سور دي تي شنو غادي ترجع مي غادي نعوضها بدي ديال سي في يو سي بويسكو سي الي كونستانت راه غادي تخرج من ديريفي يعني اي تيغال ا سي فوا ديريفي بارسيال دو يو سي بارابور لو طون. دونك شنو غادي تعطيني ديريفي او كاري بارابور لو طون او كاري ديال يو سي وديك السي غادي نخرجوها على برا صافي. دونك غتعطينا هنا ال سي بلس سي لا ميم شوز بالنسبه لهاد الاي دونك غادي نفاكتوريزي بها ونعوض اي بلا فالور اللي هي سي في الدي ديالاش الدي ديال يو سي يعني dérivé partiel UC par rapport à dt plus UC est égal à 0. Donc هذه هي l'équation différentielle. juste غادي ندوز لين juste باش نديفيزي بار باش غادي نحيد juste هذه من هنا. دونك غادي نديفيزي هاد l'équation كاملة sur LC. donc on trouve finalement كنكتبها غا هنا donc مي غادي on divise par LC et on trouve donc شنو غادي نلقاو dérivé carré dérivé partiel carré ديال UC plus شنو كان عندنا كانت عندنا R plus R و C ما تنساوش كان عندنا هنا C دونك نقسم على LC دونك غتختزل لي C مع C غتبقى لي R plus R sur L. d'accord donc غتعطينا R plus R sur L dérivé ديال UC par rapport à le temps plus ما تنساوش عاوتاني UC حتى هي غادي نقسمها على LC دونك غادي تعطينا 1 sur LC fois UC est égal à 0. donc هذه هي l'équation différentielle vérifiée par UC. donc هذه عندنا واحد l'équation différentielle de deuxième degré. donc on continue donc تقدروا ديروا شي كابتور دو كرون حقاش غادي نمسح هادشي باش نقدر نكمل. داكوغ غادي نمسح البروميي بارتي باش نعاود الاول. دونك ديروا واحد الكابتور دو كرون وحاولوا تخرجوا الكيستيون اللي تابعه هاد كيستيون 2 يعني كيستيون 3 قبل ما تكملوا الفيديو.
Donc on continue. Donc كنا وصلنا عند question 3. Sachant que la pseudo-périodique est égale à la période propre. Donc نبداوها بأن راه كتساوي البيريود propre. Trouver la capacité C du condensateur. Donc juste غادي نستعملوا الفورمule ديالنا ديال البيريود. Donc nous savons déjà que la période propre est égale à 2P fois le racine carrée ديال LC. D'accord? Donc تبقوها directement. Donc نتوما déjà عندكم في الكور déjà راه دايرينها في الكور. Donc la question 3 partie 2 bien sûr. D'abord on a fait partie 2. Donc la question 3 في partie 2. On sait que T période de pseudo-périodique est égale presque comment يعني تقريبا approximative à T0 اللي كتساوي في هذه الحالة اللي هي 2P في الغاسين ديال LC. دونك اعتبرناها بأنها كتساويها. دونك سو كي امبليك كو نقدروا نرفعوا داكشي 2 او كاري وغادي نلقاو دونك تي او كاري تيكال 2P L فوا سي. دونك حنا شنو كنقلبوا على الكاباسيتي سي هي اللي ماشي معروفه، اما ال بحال اللي قلت لكم قبيله. دونك بويسكو خدينا الميم بوبين يعني اللي قال لك بوبين بريسيدونت جو بونس قال لك لا بوبين بريسيدونت سيتادير كوا لا بوبين بريسيدونت يعني راه عنده نفس لاندكتونس وعندها نفس لا ريزيستانس انترن راه بحال. دونك ما محتاجينش نمشيو نقلبوا على ال عاوتاني. دونك شنو غادي نلقاو دابا؟ كنقلبوا على سي. دونك سي ايكال دونك on trouve que C est égal à T au carré sur 2P carré fois N. Donc باش نجبدو البيريود ديالنا ولا بسودو البيريود ديالنا ماشي بيريود بروبر ولكن البيريود ديالنا بالنسبه للبسودو بيريوديك الريجيم بسودو بيريوديك راه غادي نجبدوها من لا كورب وغادي نديرو لابليكاسيون نيميريك. دونك نجبدوها من لا كورب بعدك هي بروميير شوز. دونك هنا ديجا عندنا نشوفوا هاد البيك اللي عندي هنا الفوق والدوزيام بيك كاين هنايا ونشوفوا جوست من شحال عندي من هنا حتى لهنا. راه جو بونس راه بحال شديت هادي عاوتاني بحال هادي راه سي لا ميم شوز نفس تي دونك من هنا من الزيرو حتى نوصل هنا راه 10. دونك شحال عندنا دي ولكن ما تنساوش راه هنا ميلي سكوند. دونك اتونسيون في اتونسيون راه عندنا هنا بالميلي سكوند. دونك نديرو لابليكاسيون نيميريك. دونك نديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك شنو تعطينا سي تيكال دونك شنو لقيناها هي جو بونس 10 ياك لقيناها 10 ولكن ميلي سكوند. داكور دونك 10 لا بويسونس موان 3 2 au carré sur 2p au carré ou sur 4p c'est pas 2p باش ما تنساوش رفعناها au carré. دونك n'oublie pas دونك تعطينا 4p attention. دونك نبدل هاد جوج بربعة هي راها 4p au carré صافي. دونك 4p au carré شنو غادي تعطينا؟ دونك 4p au carré. دونك بالنسبه للبي او كاري تقدروا تعوضوها ديريكتومون ب10. دونك بي او كاري هي 3 شي حاجه وحنا ديجا عارفين 3 او كاري ديجا كتعطيكم 9. دونك الى 3 بي او كاري معروفه كنقدروا يعني بريسكومون كتساوي 10. دونك نقدروا نعوضوها ب 10 يعني ما غاديش تحتاجوا كاع الكالكولاتريس. دونك شنو عندنا هنايا؟ دونك سي est égal à 4 fois 10 و ال هي 1. دونك هذا راه طغي فاسيل باش نقدروا نحسبوها. بقاش 10 ناقص 3 مع 10 لا بويسونس موان 3 مع 10 لا بويسونس 1 هي 10 لا بويسونس موان 2 يعني غادي تعطينا الفوق هي 10 لا بويسونس موان 2 فوا 2 يعني 10 لا بويسونس موان 4 هنايا. دونك عندنا 10 لا بويسونس موان 4. وشنو عندنا هنا لتحت؟ عندنا 4 في 10 وحنا ديجا 1 sur 4 هي 0.25 1 sur 4 هي 0.25 فوا 10. دونك 10 غادي تطلع الفوق. دونك هاد 10 تطلع الفوق دونك غتولي 10 لا بويسونس موان 1 مع موان 4 غتولي 10 لا بويسونس موان 5 و 1 sur 4 هي 0.25 يعني ملي غادي نحرك الفاصله دونك غادي نزيد واحد الموان زين. دونك شنو تعطينا
2,5 في 10 à la puissance moins 6. يعني اللي كيعرف يحسب راه ما غاديش يحتاج اصلا كالكوليتريس. دونك بيان سور شنو الوحده هنايا هي الفراد. دونك شنو غادي تعطينا 2,5 ميكرو فراد صافي. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لي كيستيون 3 داكور. دونك غادي نخليكم عاوتاني تقدروا تشدوا ديروا كابتور ديكرون على هاد كيستيون 3 في البارتي 2 ووقفوا الفيديو حاولوا دوزو الكيستيون اللي تابعها عاد كملوا الفيديو. دونك الكيستيون اللي تابعها اولا لا بارتي اللي تابعها لا بارتي عندنا دابا دخلوا في لا بارتي 3 صافي. دونك باركوا علينا هنايا باش ما نطولوش الفيديو بزاف. بالنسبه لا بارتي 3 لا كوريكسيون دو لا بارتي 3 تلقاوها في بلاي ليست دو كوريكسيون دي زيكزامان ناسيونال دو باك فيزيك اي شيمي على القناه ديالنا على لاشين يوتيوب ديالنا جروب سيفين. Allez, là. Et comme ça, nous sommes arrivés à la fin de la vidéo. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à nous les poser en communiquant avec nous, que ce soit en Facebook, Twitter ou Instagram. Merci à votre attention et au revoir.